ومية هلا بيكم على قناتي المتواضعة. أتمنى تشجعوني باللايك والاشتراك وتفعيل جرس التنبيهات حتى قناتي تكبر بيكم وأقدر أقدم لكم فيديوهات ترضيكم وترضي أذواقكم. اليوم طبختنا إذا الله راد البرياني العراقي والتشريب الدجاج الأصفر الطعم كلش طيب. تابعوا الفيديو. نبدي ونقول بسم الله. هنا أنا قطعت البوتيتا مالتي مكعبات وسط، وراح أقليهن بزيت حامي كلش لحد ما يصير لونهن ذهبي ومقرمش. هنا حضرت الخضار مالتي على صفحة، وأي إضافات ثانية ما راح أخلي لأن أطفالي لا يحبون الكشمش ولا الصنوبر. حدي الهاية الخضار. هنا أنا راح أبدي أحمس الشعرية مالتيها من لحد ما لونها يصير ذهبي، وأخلي عليها المي بحيث الشعرية تبين من فوق، وأهدرها. قبل ما تريد تتهدر أضيف خاشوقة مال شكر حسب الكمية اللي عندكم طبعا، وشوية ملح. بنات تقدرون يعني تضيفون ميرندا، يعني لا تنصدمن، الميرندا يعطيها طعم كلش طيب، حلاوة طبيعية وطعم كلش طيب يصير بيها. هنا أنا الخضار مالتيهم راح أبلش أحمسها. وهنا أنا عندنا هذا إيراني اسمه الزرشق، طبعا هذا بطعم كلش طيب، لا هو رمان مجفف لا هو كشمش، طبعا بفوائد للي عنده ضغط، اللي يصعد ضغطه برمشة عين ينزل. بفوائد للقلب، يعني ادخلوا على الجوجل واكتبوا اسمه شوفوا فوائده شنو، بس هو إيراني. المهم هنا أنا راح أبدي أهدر الخضار مالتي وأخليها على نار ناصية، وبعدين أكمل باقي المواد. هسه راح نبلش بالبهارات اللي راح أخليها على الحشو. بنات هنا عندنا بهارات القهوائي مالت البرياني، وعندنا ثوم مطحون وبصل مطحون وكاري، وعندي كزبرة وشوية دارسين. طبعا راح أضيفهن على الحشو بدون كركم، لأن الكركم راح يغير لي ألوان الخضار وما أريد كلها تصير صفرا، راح أضيفها بس للتمن. هنا أنا رجعت على الدجاجة مالتي، غسلتها كل زين وخرت الزوائد من عندها. راح أخلي خل وأخلي ليمون وملح لمدة ربع ساعة يلا أطبخها. قطعتها طبعا 4 قطع. هنا أنا بديت أحمس الدجاجة مالتي. بنات أبد ما حركها أثناء الحمس، الآن ما أريد تذوب مي وصار زفرة بيها. هنا أنا ضفت البوتيتا المكعبات وفصين ثوم والبصل همين قطعته وذبيته، وراح أخلي الحمص مالتي المجروش، إذا عندكم حمص صحاح أصير بعد أطيب. هنا أنا راح أخلي الكركم، ومكون كلش مهم إنه أخلي القرنفل أو بلغتنا القرنفل، يعطيها طعم كلش طيب وبنفس الوقت زفرة نهائيا ما يبقى. بنات إذا يعني طبختوا لحم أو دجاج أو سمك نهائيا أي زفر ما يبقي القرنفل بالأكل. وهنا أنا خليت همينة دبس الرمان والفلفل الأسود فقط، بس هالمواد راح أخليها وأخلي مي فاير عليهن، وأقبغ الجدر مالتي وأروح أبلش بالتمن. هنا أنا طبعا ضفت إنه مبصرة، بس ثقبتها وضفتها على التشريب مالتي. طبعا حتى على البريانة ما قدرت أضيف نمو بصرة لأن هم من أطفالي ما يحبون طعمه. هنا راح أبلش التمن مالتي أطبخه. أخلي التمن وأخلي نفس البهارات اللي خليتها للحشوة، بس أضيف قلت لكم الكركم لأن أنا أريد التمن هنا يصير أصفر. هنا أنا راح أقلي الدجاج مالتي لحد ما يصير مقرمش. طبعا هنا أنا الروائح الطيبة مالت الأكل تفتح النفس، يعني فد ريحة تخبل. يا ربي إن شاء الله الله يتقبل بهذا الشهر الفضيل صيامنا وقيامنا، والحمد لله والشكر على النعمة، ألف الحمد لله والشكر على الصحة والعافية. طبعا هنا بلشت ثردت الخبز الحار وخليت التمن، وهنا الحبشكلات عليها. إن شاء الله الوصفة تنال رضاكم، وأتمنى لا تنسون دعم القناة باللايك والاشتراك وتفعيل زر التنبيهات. مع ألف سلامة.